السلام عليكم الاخوان، نتمنى انكم تكونوا في تمام الصحة والعافيه. الخوت، في الفيديو هذا ما نطولش عليكم بزاف، غنوريكم الناس اللي كيعانيو من المشكل ديال ال consommation في l'essence، خصوصا صحاب السكوترات، صحاب الكابوتشينو، صحاب الفلورونس، صحاب الكيمكو، صحاب السيم، اي moteur scooter كتعاني منه من ناحية ال consommation، الاستهلاك ديال l'essence. هاد الفيديو هذا غنوريكم الطريقه، راه هي ساهله وسهلة بزاف. المهم ما تنساوش تدعمونا بواحد like، partage الفيديو. اللي مازال ما تابوناش معنا في la chaîne تابونا الخوت. وقبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش الصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ودابا الخوت نبداو على بركة الله. اخوان، بالنسبة للدراري اللي كيعانيو من ال consommation ديال l'essence في السكوترات، سواء في الكابوتشينو ولا في الفلورونس ولا في سيم ولا كيمكو، اي سكوتر 4 temps عنده كربيراتور كيكونسومي ليه شوية l'essence. حنا راه حلينا دابا الكربيراتور، حيدنا ليها ال joint ديالها كيف ما كتشوفوا معنا. القضية ديال ال consommation عندها علاقة بهذا المسمار هذا، poisson ديالها، شوف. poisson نحيدو هذا، مهبطينو، لقيناه مهبطينو حتى لتحت، يعني راه كتكونسومي. غادي نحيدو، غنشوف، غنديروك في الاولى تتشوف، فهمتيني؟ ها هو في الاول. الخوت، المهم هذا هو ال poisson. دابا حنا اللي درناه الفوق، غنجربو نشوفو ال démarrage ديال الموتور كي داير. لا طلع مزيان ما كيديراطي ما والو، راه غنخليوه تما. راه كيديراطي غنعاودو نحلو نهبطوه بسنة تحت، هما راه كيبانو لكم في السنان. المهم غنريقلوه نشوفو كي غادي يطلع في ال démarrage. سير خويا. ال poisson هي هبطو شي كنهبطو ليها ال pièce ديالها، هي بحال هكا position هادي، غنطيحوها بلاصتها. كاين هاد الحرف هذا هو كيدار هنا حتى كتقاد هاد البراد يمشيو لبلاصتها. خليوها على هاد الشكل هذا. بالنسبة للاخوان، هاد ال joint هذا خصو يطيح، يعني الحرف في البلاصة ديالو باش الموتور ما يديراطيش وما يعطيكش يعني حتى الفشل. المهم كما كتشوفوا المعلم كيحاول انه باش يطيحو في بلاصتو، خص ضروري يطيح في بلاصتو عاد باش ديك الساعة ترجع الغطا ديال الكربيراتور. واللي بغى يجي عندنا الاخوان المحل مرحبا به، سميت المحل موتو فلوق، كنتواجدوا في باب اناسي. انا غنوريكم البلاصة اللي كنتواجدوا فيها الاخوان، قرب محطة ترامواي النسيم، كاين هنا لتحت بولوار الزفزاف هو اللي كاين لتحت الخوت. ها هي سميت المحل موتو فلوق، يكفي انك تدخل غير Maps تكتب موتو فلوق غتعطيك ال position ديال المحل. الا خصاتو شي حاجة الاخوان مرحبا به الخوت، كنديرو ماطر جداد وكاين حتى البياسه خوت rechange، اللي خصاتو شي بياسه مرحبا به. خوت دابا رجعنا ال poisson لبلاصتو، رجعنا المسائل كيف ما كانت، نديماريو الموتور على بركة الله، بسم الله. هاو طقه marche، اللهم بارك. المهم خوت ال poisson في الاول كنا درناه في الاولى هاد الفوقانيه، الموتور تخنق واحد شوية، عاودنا حليناه، دابا درناه في الثانية، غنشوفوا الموتور كي غيدير. من بعد الاخوان كيف ما شفتوا معنا عاودنا عاوتاني حلينا الكربيراتور، جبدنا ال poisson هبطناه في السنة الثانية. دابا الموتور يعني طلع ال renflage ديالو كامل حتى ل 12، الاولى كان طلع ال renflage ناقص، عاودنا حلينا نفس العملية درناه في الثانية. في الثانية الاخوان عطانا يعني ال renflage ديال الموتور هو داك كيطلع كامل، وال consommation يعني غادي بطبيعة الحال غادي تنقص. يعني غادي نجرب الموتور واحد 48 ساعة ان شاء الله، ندير واحد يومين 3 ايام بحال هكاك، غنعاود ندير لكم فيديو اخر عاوتاني على ال consommation. ولكن راه اكيد ان ال consommation دابا راه غتنقص. الناس اللي كتعاني من هذا المشكل فالمشكل راه هو ساهل، يعني الا كان الموتور كياكل لك l'essence يعني المشكل ساهل، يكفي ان غير ال poisson تريغلي ال réglage ديالو الموتور غادي يطيح في ال consommation باذن الله. هنا الخوت غنقول لكم وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو، ما تنساوش تدعمونا بواحد like في الفيديو، اللي مازال ما تابوناش معنا يتابونا في la chaîne الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله.